مرحبا، أهلا وسهلا فيكم بقناتي. بتمنى إذا حبيتوا الفيديو لليوم تعملوا سبسكرايب ولايك، وإذا عندكم أي تعليق بهمني أعرفه بكومنت. اليوم وصفتنا سهلة جدا، خاصة للناس يلي أول مرة بفوتوا على المطبخ. اليوم رح نعمل بطاطا مشوية مقرمشة بس بطريقة كتير سهلة. كل اللي بحاجة لإله هو راسين بطاطا، او قد ما بدكن الكمية فيكن تزيدوها، ما في اي مشكل. عنا توابل شو ما بتحبوا، فيكن تحطوا حر، فيكن تحطوا اللي بدكن اياه. انا اليوم اخترت لكم شوية بهارات متوفرة بكل بيت. عنا رشة ملح، عنا توم بودرة، عنا بصل بودرة، عنا نعناع يابس، عنا اوريغانو، وعنا بابريكا، وعنا كزبرة يابسة. وهلأ خلينا نبلش بخطوتنا الأولى. ومن بعد ما قطعنا البطاطا، طبعا فيكم تقطعوا البطاطا بأي شكل انتو بتحبوه بتفضلوه. أنا حبيت أجيكم الشكل العادي يلي كلنا بنعرفه. طبعا فيكم تقطعون دوائر كيف ما بتحبوا، بس اهم شي ما تكون كتير كتير رقيقة، يعني بحجم وسط مثل ما شايفين، عشان بعد بدها تستوي بالفرن، منشان ما كتير تكون كتير كتير رقيقة. وهلأ منشوف شو رح نعمل. اول شي منحط كل البهارات يلي عنا. منحط اول شي رشة الملح، منحط الثوم البودرة، منحط النعناع اليابس، منحط الكزبرة اليابسة، منحط الأوريغانو، منحط البابريكا كمان. آخر شي عنا البصل البودرة. وهلأ بكل بساطة نعمل هيدي الخطوة، نفرك كل البهارات بالبطاطا كتير منيح حتى يصيروا كلهم اخدين من هالبهارات اللذيذة. بتمنى تشموا معي بس ريحة البهارات كيف طالعة بتشهي من قبل ما حتى نحطهم بعد بالفرن. ومن بعد ما خلطناهن كتير منيح بنحط المكون هيدا على جنب، ومنشوف خطوتنا التالية. وهلأ منجيب الصينية يلي بدنا ندخلها على الفرن. طبعا هيدي الوصفة بتعتبر صحية، وحتى فينا ما نحط زيت. انا حبيت احط شوية زيت بيطلعوا مقرمشين اكتر، بس حتى اذا ما حطينا زيت بتطلع كمان طيبة للي عم يعملوا دايت، ما في اي مشكل. مجرد اني مرق الزيت على كل الصينية بهيدا الشكل، شكل بسيط جدا. من بعدها بنحط البطاطا يلي نحنا تبلناها بطريقة كتير شهية، نفردها منيح بالصينية. وهلأ بدنا نحطها بالفرن على درجة تقريبا 180، بس بدنا نشغل من فوق ومن تحت. ومن بعدها منشوف كيف رح يطلعوا هالبطاطا الغير شكل. ومن بعد ما حطينا البطاطا على درجة حوالي تقريبا من 180 ل 200 درجة بالفرن، طبعا حسب قوية الفرن اللي عندكم، واذا كان في بالفرن عندكم مروحة كمان احسن اذا بتدوروها. وبتشغلوا الحرارة من فوق ومن تحت لمدة على القليلة تلت ساعة لنص ساعة. ومن بعدها بيطلع عنا البطاطا بهيدا الشكل.
ما بخبركن الريحة قديه طالعة بتشهي. طبعا فيكن تقدموها مع كاتشب، مع باربيكيو صوص، او حتى مع لبن عيران، تطلع كتير لذيذة وبتبورد بهالشوب. وبنهاية فيديو لليوم بتمنى يكون عجبكن، واذا حبيتوا الفيديو لليوم بتمنى تعملوا سبسكرايب ولايك، واذا عندكن اي تعليق بتمنى اعرفه بكومنت، وبشوفكن بوصفة جديدة. وميرسي.